مرحبا السي عبد اللطيف. الله يكبر بك. شوية. اخويا. مرحبا. ديرنا واحد شويه. نعطيوك السي عبد اللطيف. يا شوف كران. كران عبد الكريم. عند السي عبد الكريم. ومعروف. الرجل والكان الطيب. كامل خدمت فيه ريا عز بنور عز. القدس. تحياتي. طاحه. تحياتي للبراكنه فين ما كانوا. مرحبا بهم. انا خويا. والجاليه راهم يجيو عندنا هنايا ياكلوا كران ومرحبا كران. بهم. كران اكله تبارك الله معروفه. وشوف الصنعه اللي دار غير هكذا وهذا المغير يلعبها يستعرض بها. خويا تحياتي، ما تزيد لها. صافي. ما تزيد لها. صافي. عز الله يحفظك. الاجواء ديال محمد زوين هذا النهار هذا، الله يبارك. انا خويا الله يبارك. ياسر ها. ما شاء الله. القرية حتى تفيض. هذه دوك شحال الثمن؟ 50 درهم. 50 درهم. ونسولك هذه كيسولونا الناس واش بالزيت ولا بلا زيت؟ الزيت، ضروري بالزيت. هكذا. موس بالزيت. يعني كي كاين الزيت ما كدور. تضرش، الزيت تاع الماكله ماشي شي حاجه اللي grave. هذا هو اللي بغيت نقول لك. غير ديال الماكله. يعني كيديروا لها شويه زيت باش تطيب في الساعه، ياك؟ الا ما خليتها اليوم راه طيب حتى لشهر 8 في التالي. مرحبا بكم في حمة فزوان، اقليم مدينه بركان. بسم الله على بركه الله. هذه حامة فزوان، الماء ديالها سخون الله يبارك. غادي نشربوا ان شاء الله الماء ديال الفزوان. بسم الله، بسم الله. الماء ديال الفزوان تبارك الله سخون، كيجيو الناس من انحاء المنطقه باش يشربوا الماء ديالو الله يبارك. والحمد لله هذه راه نعمه عطانا الله سبحانه وتعالى، وبزاف ديال الناس اللي كيستافدوا من هذا الماء هذا، الحمد لله. طيب قادر قشرنا شي وحده. الله يا ودي ضروري غادي تاكل الهنديه. بسم الله. ديالنا obligé. الهنديه خويا. الهنديه. عندها واحد الذوق ما شاء الله. تبارك الله. بسم الله، الله يخلف عليك. بسم الله. هذه الهنديه ديال السي قادر، ها هي ها هي. تحياتي لك اخويا قادر. بسم الله. حلاوه اخويا الحلاوه. لا ما نهضروش عليك. داك الشوا الله يبارك، الله يبارك فيك. ها انا اخويا زيد واحده اخرى. عز الله يحفظك، تحياتي. الله يبارك فيك. هذه هي اجواء حامة فزوان، اقليم مدينه بركان، اجواء عائليه اللهم بارك، واجواء طبيعيه، محبين الاستجمام وشرب الماء الساخن الله يبارك. الشتويه راها دخلت. تبارك الله على الاخوان، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ راك دير سكوتش ولا؟ تبارك الله عليك. بخير، لاباس عليك. الله يحفظك. سيف قادر الرجل الطيب، كي راك داير اخويا؟ صحتك مزيانه؟ عواشر مباركه، كلشي مزيان؟ كاين شي جديد؟ كاين شي ابداع؟ كاين شي؟ كلشي كاين. الله يحفظك السي قادر. سي عبد الكريم. الله يعطيك الخير. صحتك مزيانه؟ شي بخير؟ هذه هي الاجواء تبارك الله ديال فزوان، حامة فزوان اللي معروفه بالمنطقه الشرقيه، اقليم مدينه بركان، مع السي عبد القادر والمنتوجات الطبيعيه اللي كتباع. شنو كاين الجديد الموسم الفواكه؟ الجديد كاين العنب. اوه يا الخيرات تبارك الله. شوف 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 شوف. هاك تبارك الله. الجديد كاين العنب. زيد شنو اخر اخويا؟ هذاك من جهه من المنطقه هذاك؟ هذه منطقه عزيزه. ناس زيو، خويا ناس زيو عندهم الخير. ها ما شاء الله. البرقوق. كاين البرقوق تاع البلاد هنايا. تبارك الله، صلى عليك رسول الله. هذا وكاين هذا البلدي هذا. الله يبارك. بلدي بلدي. الله يبارك. شحال اخويا يدير هذا؟ 10 دراهم. 10 دراهم تبارك الله، الله يبارك. والعنب هذا بشحال يدير؟ العنب 260. 260 يعني 13 درهم. الجوده الجوده. الجوده وما شاء الله. شوف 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 شوف، ارواح اخويا ارواح، هز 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 اخويا هز. يا الخيرات ما شاء الله، ما شاء الله على الخيرات. ودائما الجديد اخويا، دائما الجديد ما شاء الله. دائما toujours. داكشي علاش كنقول لكم بارطاجيو والاشتراك في القناه باش يوصلكم الجديد. مع السي عبد القادر والاخوان كاملين غادي نديروا لهم واحد الدويره. وكاين واحد القضيه، اللي عنده يدي واللي ما عندوش يدي. تبارك الله، الله يحفظك. هذه هي الاجواء تبارك الله ديال حمة فزوان الله يبارك. وشوفوا النعناع. انا خويا النعناع ربطه فيها كيلو شحال اخويا؟ 5 دراهم. 5 دراهم الله يبارك. الله يبارك الله يبارك. انا شوف النعناع كي داير منور ما شاء الله. مرحبا. الله يحفظك. الله يعطيك الخير السي قادر. واللويزه ها دول الاعصاب. دول الاعصاب انا خويا. دول الاعصاب. ما شاء الله. مرحبا خويا، واللي بغى شي حاجه. بس السي قادر ما سولوا عليه الناس ولا يجيو هنا؟ والله الا كيجيو ولا لا يسولوا الحباب، كلشي كيسولوا. ويجيبوا شي شوكولات، يجيبوا شي حاجة ولا؟ ايوا كان. ولا. مرحبا مرحبا خويا. قال لي سول فيا. غير يسول اسيدي كاع ما يجيبوا لناش. الله يسهل، الله يسهل. مرحبا بهم، اللي بغى شي حاجة يجي عندنا. مرحبا مرحبا، الله يحفظك. والحال ازور. وريهم الببوش اصاحبي، الببوش اصاحبي والخيرات تبارك الله. الخيرات. شحال هاد الخير اخويا؟ مليح، 40 درهم هذه المليح. الله يبارك. هاك القابض القابض. شي حاجة اللي في المستوى. والله إلى القابض. هذا شحال الثمن ديالها؟ هذا 40 درهم. 40 درهم. وكاين هذا 30 درهم. 30 درهم تبارك الله. وحاجه. الزميطه كاين، الخير موجود. كاين الزميطه. ارواح نشوفوا الزميطه، نشوفوا الاجواء كي دايرة. هذه التشيشه وهذه الزميطه. شحال اخويا الزميطه؟ الزميطه نحسبوا 45 درهم. 45 درهم. كاين اللي مليح. الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله. هاد التشيشه عاود. الشيشة اللي بغى يشد صحته، ياك اخويا؟ ما نهضرش، ال bio ال bio هذاك الشيء. ها هي ديال اللبن ها. كذاك هذه ديال اللبن هذه. القلة ديال الماء اللي بغى يشرب. انا اخويا. الشربه الطبيعية ها. شاف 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 شاف. اودي في سبيل الله. كي درت لي ولا؟ مرحبا. الله يحفظك. هاد. ما شاء الله، راك داير فيها الزرع هنا. واش غادي دير؟ البلدي البلدي. البلدي هذاك الشيء naturel. كاران. مرحبا. كاران في زوان. الله يبارك، الله يحفظك. تحياتي لخويا ميمون، كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ لا الحمد لله. خويا الريحة ديالو تبارك الله شهي. شاهي والله، مرحبا بالجميع. الله يحفظك. ها انا خويا. الله يبارك. اللي بغيتي نجيبوه، كاين نجيبوه. الله يحفظك. نجيبوه بشي بلاصة ماشي هنا. وين نجيبوه؟ بواحد البلاصة. تبارك الله على السيف قادر. خويا دائما راك منور اخويا، الله يحفظك. وشنو الجديد اليوم اخويا عبد القادر؟ جديد كلشي كاين، النعناع. خويا النعناع على الاشكال، النعناع تبارك الله. الله يبارك. الجرده. السي عبد القادر راه منعنع في وسط النعناع. انا خويا تبارك الله. الله يكبر بك، الله يحفظك. والخيرات، الخيرات. انا خويا. ورينا ما السيف اللطيف. الله يحفظك. اللي بغى شي حاجة مرحبا. انا خويا برقوق هذا يلاه جبتو عاد. هذا كان ما جبتو، هذاك ديال الجبل، هذاك خير هذاك ديال المنطقة. الله يبارك. الله يبارك يا سيدي، الحمد لله على النعمة ديال الله سبحانه وتعالى. دائما الجديد عبر قناة عبد اللطيف القنوري. انا شوف الله يبارك، شوف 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 خيرات. تبارك الله عليك اخويا، لاباس عليك؟ بخير؟ ارا يدك اخويا، عواشرك مبارك. الرجل الطيب. الله يطول عمرك. امورك هانيه؟ مرحبا. يبان لي الشتوية راه دخلت. انا خويا الشتوية هي هنا في زوان. الله يبارك ما شاء الله. شحال اخويا الثمن ديالها؟ 60 درهم. 60 درهم تبارك الله، ومشرطه. الله يبارك. شوف الخيرات، الله يبارك. اش من المنطقة هذه؟ جيت زيو. ندفع السلعة النهار الاول. تبارك الله. بابور في الشتوي كلشي. هو اللي كيدخل. العنب كاين الكرموس. تبارك الله، شوف الخيرات اللهم بارك. ما تدخل ديال المنطقة عاود. هو نسولك هذه كيسولونا الناس واش بالزيت ولا بلا زيت؟ ضروري بالزيت. هكذا. كرموس بالزيت. يعني كي كدور ما تضرش، الزيت تاع الماكلة ماشي شي حاجة اللي grave. هذا هو اللي بغيت نقول لك. ديال الماكلة. يعني كيديروا لها شوية زيت باش تطيب في الساعة ياك. الا خليتها اليوم راه طيب حتى شهر 8 في التالي. بحال يبغيو يشدوا شوية. هذا هو اللي كاين. نشوفوا النعناع والقزبر والمعدنوس. انا خويا الله يبارك، الريحة ديالو تبارك الله. مع شي براد يكون مشعشع. البراد وليك للراس هكذاك. والرايه المغربية وديما المغرب toujours البلاد. انا الله يحفظك. مرحبا. انا خويا الرجيله والمنتوجات الله يبارك. هذا اللقاح يديرها. اللقاح يديرها في لاتاي. هذه ورقة سيدنا موسى. ورقة سيدنا موسى. يديرها في الطياب. هذه خضرة. هذه خضرة. الله يبارك. fraîche. داك الشيء ما شاء الله. والسيف قادر دائما على الشاشة. تحياتي السيف قادر. تعجبني انا خويا غير بالمنتوجات الطبيعية ودائما السوبر ودائما ال bio دائما حاضر. انا خويا البرقوق. اروح تاكل. قول لهم هذاك البدون المن اخويا. هذا السي عبد الله. انا خويا باش ما تقولوش راه يتهلا فيا اخويا، باش ما تقولوش راه ما يتهلاش ولا شي حاجة. واللي يجي عندي ياكل مرحبا. لا gratuit مرحبا. شوف ها الخيرات الله يبارك. شوف انا من حتى لالمان ياك. انا وليدي. لك على الماء البارد ها. دير اخويا الماء البارد، دير دير. شوف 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 شوف، ما شاء الله، اللهم بارك وزد في ذلك. خيرات تبارك الله ديال مولانا بالماء البارد. ايه يا وليدي بالكلاصي بالكلاصي. ذاك الشيء ما شاء الله. انا الله يحفظك. الله يعزكم، مرحبا. الله يعطيك الخير. شي حاجة مرحبا، والله الا مرحبا بالقلب الصافي. الله يكبر بك السي قادر، بارك الله فيك. مرحبا بكم. الله يحفظك خويا عبد القادر. خويا راك عزيز، الله يحفظك. هذه هي اجواء حامة فزوان، اقليم مدينة بركان. اجواء عائلية اللهم بارك، واجواء طبيعية، محبين الاستجمام وشرب الماء الساخن. الله يبارك. الشتوية راها دخلت، الحمد لله على هذا الجو الجميل اللهم بارك. والناس راها عاد جاية، حنا شوية بكرنا، في العشية كتكون الدعوة عامرة هنايا. اذا ان شاء الله غادي نهبطوا لتحت باش نشوفوا الاصدقاء ونشوفوا الاثمنه ديال الخضر والفواكه ونشوفوا الاجواء كي دايرة ديال حامه فزوان. السلام عليكم، كي داير؟ لاباس بخير؟ داوم بخير؟ لاباس بخير؟ الله يحفظك، الله يحفظك خويا، الله يعطيك شنو الخير. المنتوجات اللي عندنا هنايا في عندنا الشهديه وعندنا ال fiche plat ديك المقرصه، وعندنا الخوخ. ال dragon. وعندنا ال dragon الاحمر. le dragon شحال تحسب؟ هذه 70 درهم. 70 درهم. الخوخ؟ 18 درهم. شهديه؟ 20 درهم. كرموس شوية اخويا؟ كرموس زيره 50 درهم. 50 درهم، الله يبارك. زيد برقوق. برقوق 20 درهم. الله يبارك. هنديه؟ 20 درهم حتى هي. تبارك الله، الهندية ديال 20 درهم. ايوا هو ولات في الثمن حتى هي 20 درهم. راها تبارك الله عافية. عطية الديكور اخويا. كاين شي تجارة، كاين شي؟ ايوا شوية شوية، واه الحمد لله. نعناع زين 5 دراهم، دي النعناع اللي شال عندك. مرحبا. لوبيا كريني 10 دراهم. واه خويا قنور. عليكم، على سلامتك يا الحاج، بخير؟ ساعتك مزيانه؟ بخير، الله يبارك فيك. الخيرات تبارك الله ديال مولانا. شاف انا خويا الشيشة. زميتها. زميطه زميطه. انا خويا تبارك الله، هذه شحال الثمن ديالها الحاج؟ هذيك المرات. 40 درهم. 40 درهم. الله يبارك. واللي بغى المطيشه، بغى البطاطا، بغى الثومه، هاي الثومه الحمراء. الله يبارك، الله يبارك. الخيرات تبارك الله ديال مولانا. انا شوف الفزوان تبارك الله معروف تبارك بالطبيعة ديالو، بالخضروات ديالو. الله يبارك. السلام عليكم، انت كي داير؟ بخير؟ هانيه، الله يحفظك. هاي السابوتي، السابوتي الهندية. الله يحفظك السي عبد القادر، الله يبارك فيك. مرحبا بك عندنا. الله يكبر بك، بارك الله فيك. شنو المنتوجات اخويا اللي كتقدم هنايا؟ عندنا الهندية. انا خويا الهندية ولا dragon؟ عندنا هذه من هنا ديال اكادير. نواحي اكادير. زيد. وهذه ديال قنفوده، ديال قنفوده. ديال قنفوده، يبان لي هذه ما شاء الله زوينة هذه. تبارك الله. الله يبارك. الثمن اخويا بشحال هذه؟ 30 درهم، كي هذه كيف هذه. كيف كيف. 30 درهم. وكاين ديك ال moyenne كنديروها بوحدها، نديروا لها 20 درهم. هذه 20 درهم. ديك ال moyenne ديالها. ما شاء الله، حتى هذه راها زوينة. ها انتم تشوفوا، الله يبارك. ها انا خويا le dragon. dragon. شحال الثمن؟ الثمن ديالو 70 درهم. 70 درهم. ال calibre الكبير هذا. شي حاجة، الله يبارك. راه تجيب 400 غرام هذا. تبارك الله. كاين انا خويا شي fiche plat. وهذا؟ هادو 20 درهم. 20 درهم. calibre زوين. كاين هذا calibre صغير شوية، 15 درهم. 15 درهم، تبارك الله، الله يبارك. calibre صغير. برقوق. وكاين البرقوق. برقوق هذا بشحال تحسب له السي؟ هذاك 15 درهم. 15 كاين درهم. اللي عندنا 13 درهم. وعندك الذرة. انا خويا خيرات تبارك الله ديال مولانا. شيشة. سي الحاجة لاباس بخير؟ الله يحفظك. الله يبارك. انا خويا خيرات تبارك الله ديال مولانا حماد فزوان، الله يبارك. شحال ديال العنب العزيز؟ 15 درهم. 15 درهم. ها انا خويا تبارك الله عليك. الله يحفظك. لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ الله يحفظك. انا الشتوية راه دخلت اخويا. هان الله يبارك. بكم. الله يكبر بك اخويا. ها شوف الحمد لله على هاد الخيرات تبارك الله ديال مولانا. شحال الثمن؟ 80 درهم العز ديالي. 80 درهم. ديالهم من الاول. ها شوف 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 مرحبا الخيرات. بالجاليه المغربية. الله يكبر بك، ترحب بك الجنة اخويا. ها انا شوف الهنديه. الهندية عاوتاني كوا. شحال الثمن اخويا؟ 30 درهم. 30 درهم. الموس قول لي ما كان غير الموس. تبارك الله عليك. الله يحفظك العزيز. الله يعطيك الخير. خيرات ديال الله سبحانه وتعالى. شوف وليدي عشاق ديال المسمن بالشحمه، الله يبارك، والحرشه. انا خويا هاي كاينه هنايا في حمات فزوان. لا لا، شنو تقدموا كاع في ال restaurant؟ سيدي كنقدموا اخويا، كاين الكفتة، كاين ال côtelettes، كاين الصوصيت، كاين la dinde، كاين les brochettes ديال الدجاج، les brochettes ديال اللحم، كاين الكبده غنمي الدجاج، وهادوك كاين اخويا عامة ديك التومات ديال الحولي، تبارك الله. les salades variées، كاين ال dessert كنهديوه بالمجان gratuit بالمجان. السواح، تبارك الله. وكاين الخبيز، كاين الزيتون، كاين الحروم، فهمت؟ مشروبات. المشروبات الغازية والطبيعيه. الله يبارك. انت تشوف العواصر. عواصر عاود، واذا الحوت الشوايه، الشوايه. كاين شوية ساهلين، العواصر باراشي اللي بغيت باش كل شيء موجود، يعني تبارك الله عليك. العصير برتقال طبيعي. طبيعي. الله يبارك. طيب ما الناس حنا عاد نعصروا. تبارك الله. مرحبا مرحبا. الله يحفظك. مرحبا. دائما السي بلال هو على الشاشة. داركم. بارك الله فيك. بلال اللي جا في الزواج يسول على بلال. بلال بارك الله. الثمينة مناسبة وداك الشيء نقي. هو الجامع عندنا الميني، حنا الميني كنعطي الميني ونداير الميني هاك عاود l'entrée في الدخلة. تبارك الله عليك. السلام عليكم. حنا خويا كنخدموا ب les mini، حنا عندنا les mini ورانا دايرينو في الباب، وعندنا les mini كنعطيو ديال les mini. ها انت تشوف السي. ديال الزبون كيجي كيختار اللي بغا وكيديروا له داك الشيء اللي هذا كسكس اليوم الجمعة، كديروا الطعام نهار الجمعة. الكسكس يوم الجمعة، كل يوم الجمعة نديروا الطعام. تبارك الله، تبارك الله. يوم الجمعة. واثمنه تبارك الله، الا شفت اثمنه مناسبة. الجميع. الله يبارك. اثمنه مناسبة، حنا اللي عنده ياكل واللي ما عندوش كاع. مرحبا. ما عندناش حتى شي مشكل. الله يحفظك. الله الله يحفظك. هادشي شوف ديال بيتزا، بيزيريا، فهمت؟ بغى شاورما، بغى شاورما، شوف كاين بغى هادشي. شاورما، pastitsio، poutine، كاين برجر، بيتزا، هادي اسمها الشاورما، les sandwichs، فهمت؟ ما شاء الله. les tacos، les طاجين صغير، فهمت؟ طواجن صغار، كل شيء موجود. les plats، les salades، avocat، كذا، فهمت؟ داك الشيء. كريب صار، كريب سير. يعني الا جيتو عند السي بلال راه غادي كل شيء تلقاو كل شيء. موجود، كل شيء موجود، وكاين الميني وكاع ما تخافوش. مرحبا بكم. الله يحفظك. داركم. الله يحفظك. بارك الله فيك. طبيعة كبيرة فيها التوت، التفاح، الليل. تبارك كاين الله. les fauteuils دادر، كان الانسان الا بغى يتغدى مثلا ولا شي حاجة ويرتاح ولا شوية. يريح، يدير يرتاح، يدير la sieste. مرحبا بك، الدنيا هانيه، البراد على حسابي. انا خويا كل شيء موجود، الله يحفظك. شوية. السي بلال ورينا الشوايات وداك الشيء. انا ماسك قهوة بعد عندنا السردين. انا خويا. كاب دولو. ديال كاب دولو. تبارك الله عليك. عندنا بلال. الله يحفظك. كفتة، ها تشوف. انا الكفتة بشحال الثمن ديالها الكيلو؟ خويا شوف، حنا كنتمشاو على حساب السوق. لان مرة دير 130، مرة دير 140، حنا كنتمشاو على حساب الاسواق. الأسواق. حنا الا رخص اللحم رانا رخاص، ولا كان طالع رانا نطلع. يا هذيك. حنا نتمناو نبيعوها غير 100 درهم. voilà، ها انت تشوف واش هو، نبيع لك الجودة. حاجة مزيانه. جديد الخروف ولد عمي. العز. ناتيره. داك الشيء. والسمك ساردي كاب دولو. الله يبارك. السمك نشوفوا الطويجنات عاود. مرحبا. الله يحفظك. تبارك الله عليك. الله يحفظك. الله يحفظك. السي بلال ورينا الطويجنات عاود. هذا الدجاج شحال الثمن؟ الثمن 80 درهم. 80 درهم. يعني انت تشوف بزاف ديال الناس كاس العائلة. وكاين الصوار. هذا باللحم. هذا لحم ما شاء الله. اللحم ديال الغنمي. هذا البقري. هذا بقري. تبارك الله. voilà. عندنا الدجاج البلدي. نعم. طاجين. هذا الدجاج البلدي. الدجاج البلدي. شحال الثمن ديالو خويا بلال؟ كنديروا نص ديك في الطاجين، كنديروا له 100 درهم. 100 درهم نص ديك. بلدي d'origine ما فيهاش الزعاقه. البرقوق ديالو بالزيتون. كذا المسائل مازال نزيدوا له رباب، نزيدوا له حوايج اخرين. داك الشيء ما نهضروش عليها ناتي. اكله شهية ياك. ما نهضروش عليها. الله يحفظك. اللي عنده ياكل، اللي ما عندوش ياكل. الله يحفظك السي بلال. وكاينه السي بلال، كاينه راه خيمة كبيرة تبارك الله. الله يبارك. نمشيو نشوفوا الببوش. انت خويا نشوفوا الببوش تبارك الله. والله. كل حنا نطيبوا الجديد، سمعت ولا؟ كل نهار كاين الجديد. لا المعلى وكاينه المعلى. تبارك الله. البنه والدواء عندي انا هنايا. مرحبا والف مرحبا. الله يحفظك. اللي جات سوالي سوي على السي بلال. الدار ديال الكرم، الدار الكبيرة. الله يحفظك. والله العظيم الا كنقولها ولا الهضرة كتحمل المسؤولية ديالها. الله يحفظك. مرحبا بكم، مرحبا. الله يبارك. تحياتي سي بلال، بارك الله فيك. وما تنساوش ديروا لنا abonner. تحياتي، بارك الله فيك، شكرا، الله يحفظك. عليكم، تبارك الله عليك اخويا، لبس عليك. تاع البليده. انا اخويا تبارك الله، مصلي عليك يا رسول الله. côtelette، الكفتة، la dinde، كلشي موجود. انا اخويا تبارك الله، ما شاء الله ما شاء الله. طويجنات على حقهم وطريقهم. ها تبارك الله عليك. هذا ديال الغلمي. هذا غلمي. هذا بشحال الثمن اخويا؟ 80 درهم اخويا، واش تكلم؟ 80 درهم به بالخبز ديالو والمسائل. انا تبارك الله عليك، الله يبارك فيك. انا اخويا عندي الحوت اللي بغيت كاين. ها انا اخويا شوف الخيرات تبارك الله ديال مولانا. الخيرات تاع بلادنا. الله يبارك. وعندنا الجديد. دائما الجديد. جديد. واش هذاك اخويا؟ طاكوس. كاين la dinde، كاين الكفتة، كاين. شحال هذا اخويا؟ هذا 40 درهم. 50 40 درهم تبارك الله، الله يحفظك. عندنا البيتزا على شكل. بيتزا على شكل، عندنا الوازيس. ما شاء الله. مشروبات ها هما. مشروبات. بيتزا كيما بغيتها، حمراء صفراء خضراء زرقاء. مرحبا بكم. السلام عليكم. تبارك الله عليك، شوف مزيان على سلامتك. لا مباشرة. لا عندنا الكفاتي وعندنا شي dessert. dessert، الكفتة، الكبدة. صور dessert مليح. انا خويا. انا برشة تاع la dinde تاع اللحم. كل شيء موجود، الله يبارك. هاد الكبده اللي خصو الكبده يجي عندنا، مرحبا به. شحال الكيلو؟ دايرة 200 درهم الكيلو. 200 درهم الكيلو. هذاك شحال هذاك؟ هذاك داير 200 درهم، هذاك راه ال filet هذاك. هذاك العمود الفقري تاع البكري. ها هي شو عندنا الكفتة دايرة 150 درهم. 150 درهم. côtelette داير 150 درهم. طيبة مريقله. مريقله في الطابله، مريقله 150 درهم. 150 درهم تبارك الله. عندنا الحلزون. ضروري. عندنا jus d'orange ها هو. اللي بغى العصير، اللي بغى له. ورينا خويا الببوش. هذا تبارك الله عليك. انا خويا الله يبارك. يا ما شاء الله. القرية حتى تفيض. هذه دوك بشحال الثمن؟ 50 درهم. 50 درهم هذه. حتى تفيض. تبارك الله. على الخير. زيد. اللي بغى الجديد كاين تاع الصباح تاع العشية اللي كاين موجود. كلشي موجود. كنطيبوا الصباح كنطيبوا العشية. وبالنسبة للعشاء كاين طويجنات، كاين خصنا حتى وحده تاع ان شاء الله. الله يسخر، الله يسخر. حتى صحاب السعيديه يجوا في الليل يعشيوهم. هكذاك تبارك الله. اذا هذه هي الاجواء ديال السعيديه. ابو خريص تبارك الله عليك. خويا تبارك الله، شوف الخيرات تبارك الله ديال مولانا. انا خويا ابو خريص يلا كيدخلوا تاع الشتوية. الله يبارك، الله يبارك. شحال دير اخويا؟ 80 درهم الكيلو. فيها لا زيت لا والو ياك؟ ديال الزيت هذه. الصراحة راحة اخويا. والله الا برافو عليك اخويا، كنحييك على هذه الشجاعة ديالك وعلى هذا. برافو مزيان. شوف الرزاق هو الله، كاع ما رزاق الله. وهذا هو اللي كاين اخويا ابو خريص، والله الا برافو عليك. كاين اللي دانون هذه بشحال اخويا؟ 20 درهم. الله يحفظك. ما نساوش الزميطه، الشيشة، الله يبارك. ونشوفوا له دراكو عاود. شحال له دراكو اخويا؟ 60 درهم الكيلو، الله يبارك. دا الخوخ 20 درهم ما شاء الله. وهذا تا هو 20 درهم. الهندية 35. برقوق حلو، كاين الصفر من هنايا، كاين هذاك عاود 20 درهم من ما بغيتيني، هذا ولا هذا ولا هذا. السوريز 30 درهم. العز لا 20 درهم، ثلاثة به من ما بغيت. السابوتي بشحال اخويا؟ 20 درهم تبارك الله. بالتخفير راه واصل كاع 8 دراهم، الله يبارك. اناناس شحال اخويا الاناناس؟ الاناناس 30 درهم الحبة، كتجيب كيلو ونص. كيلو ونص 30 درهم، الله يبارك. الله يقوي الخير، هادشي اللي نقول اخويا. الله يقوي الخير. الهندية تبارك الله حتى هي راه هبطت شوية في الثمن. هبطت في الثمن. وها هو السي بوخريس، عقلوا عليه الرجل الطيب. الله يحفظك السي بوخريس، الله يحفظك. اذا هذه هي الاجواء ديال حمه فزوان، الله يبارك. مرحبا بكم في مطعم النهضة. الله يحفظك. انا خويا. الله يحفظك، الله يكبر بك، الرجال الكرام، الله يعطيك الخير. تشوف salade de chef، salade avocat من عند الشاف السي يحيى. تحياتي السي يحيى، الشاف ديال الفزوه. انا خويا مرحبا عند السي بلال. الله يبارك. هاد بشحال الثمن ديالها؟ هذه الثمن ديالها 50 درهم. 50 درهم. ها انا خويا، الله يبارك. l'avocat، tomates cerises، يعني معمره farcie. الله يبارك. ها انتم تشوفوا. مرحبا بك، الله يعطيك الخير، الله يبارك. عندنا القوله هنايا، عندنا هذاك الشيء. اللي بغى شي حاجة اللي طبيعية. تيبي. انا ها هي شي حاجة طبيعية. عندنا la sauce tomate حتى هي كاينه. la sauce tomate الكمون هذيك. نعم، الله يحفظك السي، بارك الله فيك. عليك. انا خويا ما كان غير côtelette والشواو. الله يبارك. هذه هي الاجواء ديال حمة فزوان. الله يبارك، الله يسهل الامور. تحياتي، شكرا. عزيز، كاين شي طويجنات ولا؟ كاين اخويا. انا خويا تبارك الله، كاين الدجاج وكاين اللحم، ما شاء الله. دائما الجودة. عندي التوازن، راه غير وقت الغداء كلشي راه مشى، كلشي مشى. راه عاد الله عاد يريق اللي باش نطيبوا العشية. الله يحفظك السي عزيز، تحياتي. غير نعلموا للزبناء بلا ما راه كاين العشاء اليوم، راه كاين الطاجين في العشاء. تبارك الله. اللي بغى يجي يتعشى يجي مرحبا، اللي بغى يجي يتعشى مرحبا. هذا هو اللي كنديروا العشاء. نعم، الطاجين في الاخر وال côtelette كفته كلشي كاين. كلشي بغى يتعشى مرحبا. بغى الحريره، روح ورينا الحريره، روح ورينا الحريره. الحريره خويا الغنية عندنا. انا خويا احسن حريره خويا في المغرب. الله يبارك. انا راني دوك شوف يا عاود، انا راني دقتها، والله ما قلتها يا انا راني دقتها صاحبي، راه الشيء. مرحبا. والثمن مناسب 10 دراهم، الثمن مناسب 10 دراهم، وتاكل حريره نقية في بلاصتها اخويا. والله هذا الشيء اللي كاين. الله يسخر اخويا وكاع ال clients ديالنا اخويا، والله الا نحبوهم بزاف. بارك الله فيك، مرحبا بالجميع. امين، الله يخلينا ديما بخير. الله يعطيك الخير. وانت انت اخويا قنوري، الله يجعل سيدي ربي. امين يا رب العالمين. بارك الله فيك السي عزيز، شكرا. تواجدوا في مطعم العائلي عند السي فؤاد، والدكه ديالها تي بالنعناع داك الشيء. ها هي. مرحبا، كي داير اخويا فؤاد؟ مرحبا بكم كاملين. الله يحفظك، الله يكبر بك، الله يبارك فيك، الله يعطيك الخير. بارك الله فيك. بالنسبة للسي فؤاد عنده واحد ال restaurant هنايا كيقدم فيها جميع المأكولات اللي هي بجوده عالية. مطعم العائلي بعدا، او مطعم العائلي، كاين espace تبارك الله عائلي، اللهم بارك. ونبداو بالدجاجه السي فؤاد، رواح الدجاجة بالفريد ديالها بالمسائل بشحال اخويا فؤاد؟ ها الفريد ديالها والمسائل ديالها 120 درهم. 120 درهم. الله يبارك، الله يبارك. نروح بعدا نشوفوا الطويجنات. دائما الطويجنات. السلام عليكم، تبارك الله عليك. مزيان، مرحبا. الله يحفظك. زيد زيد نشوف زيد. انا خويا السي زكريا، تحية. الله يحفظك. مرحبا بكم عند السي فؤاد. بارك الله فيك، الله يكبر بك اخويا. ها انا خويا، ما شاء الله. هادو بشحال الثمن؟ 70 درهم. ما شاء الله، 70 درهم الكبار. تبارك الله. كاين باللحم بالدجاج، كلشي موجود. الله يبارك. بالنسبة ل espace عائلي، بنادم يجي يرتاح مع العائلة ديالو هنايا، يدوماندي براد ديال تاي، طويجنات، ياك كلشي كاين، كلشي موجود. الله يبارك فيك. الشوايه ديال الحوت، لا ما شاء الله، داك الشيء الثلاجة، داك الشيء ما شاء الله. شوف برود، الله يبارك. اللي بغى العصير عاود، عصير بارد ديال التشين، هادشي كامل الله يبارك عند السي فؤاد، مطعم العائلي. الميني المشروبات هذه مشروبات لتر، هذيك ديال 1 لتر، 15 درهم. canette، هذيك الماء كبير، ما معدني كبير، 5 دراهم، 10 دراهم، الصغير 5 دراهم. تبارك الله. عصير ديال التشين 15 درهم، 15 درهم. وندوزو الحريره، الحريره 7 دراهم، 7 دراهم. الله يبارك. ببوش الوقيته ديال البوبوش كله والثمن ديالو. بوبوش كاين الغرفيه صغيرة كبيرة moyenne. الله يبارك. نشوفوا عاود هنايا كدير حتى تاكوست وداك الشيء، تاكوست، côtelette. الله يبارك. هذا الشيء ما شاء الله. الله يبارك. espace عائلي، الله يبارك، الحمد لله. espace تبارك الله عائلي، اللهم بارك. والدعوة مبرده ما شاء الله كما كتلاحظوا. المطعم العائلي ديال السي فؤاد اللي كاين هنايا في حماد فزوان. المشروبات كما كتلاحظوا يعني ما شاء الله موجود الخير، كفته، côtelette، كلشي موجود. الله يبارك. ها انت تشوف. اذا هذه هي الاجواء ديال حمة فزوان، الله يبارك. هذا النهار هذا دعوه راها مشمشه والحمد لله، اجواء تبارك الله زوينة. هنا فين كاين الجرده ديال حمة فزوان، هنا فين كاين العاب ديال الدراري الصغار، باش تمر الحمام. وهنا راهم داروا واحد الالعاب ديال الدراري الصغار، شفتوهم؟ ها هو. الناس راهم عاد جايين. فزوان عنده واحد الشعبية كبيرة تبارك الله، كيجيو الناس من وجده، من الناظور، الناس ديال الجالية كتجي تستمتع بالجو ديال فزوان. و surtout الناس ديال الجالية اللي راهم جاو تبارك الله هذا الصيف هذا، كيجيو لفزوان السعيديه، كيجيو كذاك كابدورو، تقريبا الاماكن السياحية اللي عندنا هنايا في المنطقة الشرقية محسوبين على رؤوس الاصابع. يعني الا جينا نتكلموا على فزوان غادي نقولوا فزوان، السعيديه، كابدولو، غادي نقولوا تافوغالت، غادي نقولوا عاود المريس. يعني كاين بلايص اللي خفاف، بحال مثلا دوره في المريس تعشى، كدين تجي لفزوان عاود تعشى هنايا ولا تتغدى وتشرب شوية الماء وهادي، تمشي عاود لتافوغالت تشوف عاود الغابة تما وتتغدى ولا تضرب شي دويره مثلا. ولا كاين بعض الاماكن السعيديه عاود تمشي تما تبحر وتتغدى وتضل واحد النهار ولا يومين تما. ملي تبغي تبدل شوية عاود كتمشي لكابدور وعاود تاكل الحوت والسردين واطباق السمك وكذلك تبحر وتجي. وهذا هو الناس اللي ما تبغيش تخرج على برا. يعني بصح الا مشيت بعدت شوية واحد 200 كيلومتر عاود راه الدعوة اللي تبدل عاود. الا مشيت عاود للحسيمه، تطوان، طنجه، مارتيل، هذيك حاجة اخرى عاود. كاين عاود الشمال. الصيف صيف نيشان صافي، الحرارة 31 درجه. يلا اخوتي نهاركم مبروك ومع السلامة في حلقة قادمة ان شاء الله، وتحياتي لكم.